الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ومن يعمل من الصالحات ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما بسم الله الرحمن الرحيم ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها وكذلك نجزي المحسنين حديث كنيان حديثا حدیث نمبر 12 26 تائی اشفعوا فلتؤجروا अच्छे काम की सिफारिश करो तुम्हें अजर मिलेगा slowly